يقول يا أهل اليمن وش زادكم وش ماكم، يوم استبيحت في القصيد دماكم، لمدة وأنا أدور شاعر، هل في شاعر ساكن بحماكم؟ جبنا لكم قافن ووزنه وافي، القاف نشف ريقكم وضماكم، القافية وافي يقول سنافي، وشلون تنطق شعرنا بكماكم؟ من بعدها جت قافيتنا صاصة، ما في شاعر ذاد عن مرماكم، القافية صاصة يقول خلاصة، وشلون تسمع شعرنا صماكم؟ واليوم جبنا قافية مفتوحة محددة يا أهل اليمن بسماكم، لعلكم خدتم دروس الماضي ولعل فكر القافية نماكم، علمتكم للوزن والقافية واخرجتكم للنور من ظلماكم، وغزوتكم بالغزوة الشعرية دمرت بالشعر أرضكم وسماكم، والوادعي يوم احتميتم خلفه دقيت خشمه ما قدر يحماكم، حتى ابن جرش بلا شرب له شاهي عنز على قوس الشعر ورماكم، ردوا علينا الخيل يا خياله ولا رصاص القافيات أعماكم، ما حد يرد القافية لو حتى تطلع قرون العنز في جماكم. دام البقاء قال السفر حياكم، يوم ان شعري في القصيدة بكاكم، يا ذي تدور في الطريق الواعر عن شاعر مطنوخها قد جاكم، ينظم حكم واقوال در صافي واللول ذي تصعب على شرواكم، من البصير ذا التحدي كافي من عزته بارس تضيوي لكم، جمعت لك بيتين داخل طاسة نيتك حشر الذيب لا يلفاكم، خذها نصيحة شل لك مصاصة واشرب من اشعاري اصل غذاكم، سيبك من الفتحة ومن منفوحة، ارض اليمن فيها الحروف تلاكم، وبه على فمك يروح فاضي من خفعها الاسنان لا وراكم، صغيرنا في الوزن ما تلفيه والنور قد هو نبينا نباكم، إن أعماد الدين والحربية بالشعور والحكمة بنا وصاكم، والوادعي شاعر وكبده صلفة بالدر والمرجان كم وضاكم، أما ابن جرشب وانت مثله واهي في الشعر شاعر مننا صفاكم، يا ذي طلبت الخيل سمع صهاله ما ردني ضربة حطب يمناكم، والختم ما نحقد عليكم بتا، يسعد لي أهل المملكة ذكراكم، يسعد لي أهل المملكة ذكراكم.